les fusils اللي جابوا لنا. مريض يعرف يهدر، كنت معايا طول. يا خويا رانا مضرورين في الطريق هذه، ورانا نشوفوا حاله كبيرة اللي هي عقبت شوية تاع الشتاء برك، والله ما قدرنا نخرجوا من ديارنا. ال fossé ما كاش والطريق ما كاش والماء ما كاش، ما فهمنا والو، واللي طلع علينا ما كاش اللي يطلع علينا. ماذا بينا تجوا تشوفوا هذه الحالة اللي رانا حاصلين فيها. الطريق دخلت في بعضها والما دخل الديار وما كانش كاع اللي يخدم معنا هنايا. عندنا 30 سنة احنا ساكنين هنايا، ما كان لا caniveau لا طريق لا les bus لا والو. التواليم ذاكي غزار هكا دي تروحوا سياكا دي تروح هكا، والي نشكتا ولاش افريد يخسروا كل الراش اللي كلها نتاوي سي تراكتورن. التوالي توال النونات مثلا يكون يشري ضرر المحال نشري ضرر تقعد ما فري ذاكي قاعد تخدم مك les caniveaux ياكي ود نشري ضرر المحال.